لما طلع الضوء عجل الديك وهرب من المزرعة قبل ما يشوفوه أصحاب المزرعة ويذبحوه، ولقى أفضل محل يتخبى فيه هو الاسطبل اللي موجود بالمزرعة، وصار يتخبى بين القشات لما يحس على حدا فايت على الاسطبل. وصارت الدجاجة تطل على الديك بالسر وما تخلي حدا يشوفها هي وفايتة على الاسطبل. وقررت الدجاجة انه تعمل قش بالاسطبل، وصارت الدجاجة كل يوم تبيض بيضة. لما صاروا 11 بيضة قررت الدجاجة انه تقعد عليهم لمدة 21 يوم. بعد مرور 21 يوم فقسوا الصيصان.